أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس 14 من دروس تربية الأولاد في الإسلام، ولا زلنا في التربية العقلية، ولا بد من مقدمة لموضوع من أدق الموضوعات في التربية العقلية. هذه المقدمة: لو أن رجل دين في أعلى المستويات أعطيته تخطيط قلب لا يفهم منه شيئا، نقول هذا الرجل رجل الدين المتبحر المتعمق أمي في قراءة هذا التخطيط، أليس كذلك؟ مهما كان متبحراً، مهما كان متفوقاً، هو في هذا الموضوع أمي. اقرأ أو انظر إلى تخطيط قلب، ترى خطوط بزوايا حادة، لكن الطبيب حينما يطلع عليه يكتشف أشياء كثيرة، في خوارج انقباض، في تسرع اشتدادي. أكثر أمراض القلب تظهر في التخطيط، لكن رجل الدين مهما كان متفوقاً في هذا الموضوع أمي. هذا تمهيد. وأي إنسان آخر يحمل أعلى شهادة، الطب بورد، بأمريكا بورد، ببريطانيا FRS، بفرنسا أكريجيه، عندنا بورد عربي الحمد لله. فأعلى طبيب قد يكون في الدين أمياً. فأنت إذا قلت علم، العلم مطلق، فطلب العلم فريضة على كل مسلم. العلم الشرعي فريضة. طبيب، مهندس، طيار، معك اختصاص نادر، معك دكتوراه بالفيزياء النووية، أنت في الدين إن لم تطلب العلم فأنت أمي في الدين. لذلك إذا قلنا التربية العقلية، العقل جهاز مضمونه قد يكون معلومات بعيدة عن الدين. من هنا قيل: ما كل ذكي بعاقل. إنسان يتمتع بدرجة عالية جدا من الذكاء ويأتي بأعلى شهادة في العالم باختصاص نادر، وهذه الشهادة تدر عليه دخلا فلكيا، ومع ذلك هو في الدين أمي وليس بعاقل، لأنه ما عرف الله، ولا عرف سر وجوده، ولا عرف غاية وجوده. أنا أريد من هذه المقدمة ألا يشعر المثقف أنه أنا طبيب، أنا مهندس، أنا معي معلوماتية، دكتوراه بالمعلوماتية، أنا اختصاصي نادر. هذه علوم أرضية، هي حرف راقية، حرف راقية. أما الدين فرض عين على كل مسلم، لأن الدين متعلق بسلامتك وسعادتك ومستقبلك الأخروي. فتجد أحياناً إنسان يحمل شهادات عالية. هذه المقدمة ملخصها أنه لو حرصت على أن يكون ابنك في أفضل مدرسة، يقول لك 3 لغات، فرنسي، إنجليزي، عربي، كمبيوتر، معلوماتية، ترجمة، مناشط، بس ما في دين إطلاقاً. ما كل
ذكي بعاقل. العقل شمولي والذكاء جزئي. أي إنسان أوتي فكراً متألقاً، قدرات عامة، قد ينال أعلى شهادة ويبقى في الدين أمياً، يرتكب الموبقات، يرتكب المعاصي والآثام. فلذلك الأب يلي بيتصور إذا علم ابنه وأخذ دكتوراه، تعب عليه، وضع له مدرسين خاصين، وضعه بأفضل مدرسة، أتقن عدة لغات، أخذ اختصاص نادر، إدارة الأعمال، معلوماتية، حاسوب، بظن الأب أنه قدم واجبه. لم تقدم له شيئاً، قدم له شيئاً متعلقاً بآخرته. أنا أقول لا بد من أن تتعلم هذا العلم الآن من أجل أن تكون بعمل في بعض الراحة وفي دخل معقول. يعني أحياناً سمعت عن طبيب في بلد عربي مجاور أجرى عملية زرع كلية، أخذ 2,000,000 ليرة لساعتين، الساعة ب1,000,000. بيجي إنسان مو متعلم بيشتغل 8 ساعات ب300 ليرة، 400، 500، 8 ساعات ب500 ليرة وساعة ب1,000,000. فإنسان بيأخذ دكتوراه بالطب، بالهندسة، بالمعلوماتية، أي الشهادات تدر عليه أرباحا، دخلا كبيرا. هذه حرفة من الحرف. فلان تاجر، مهندس، محامي، طبيب، حرف راقية. يعني راقية فيها جهد معقول، فيها دخل كبير، هي معنى راقية. لكن لما بيكون إنسان بعيد عن الله عز وجل قد يرتكب المعاصي والآثام وهو لا يدري. فأنا من هذه المقدمة أريد أنت حينما تعتني بدراسة ابنك، هذا بيسموه الذكاء التحصيلي، في ذكاء فطري، في ذكاء تحصيلي، في ذكاء عاطفي. في إنسان علاقاته الاجتماعية في أعلى درجة من النجاح، نقول يتمتع بذكاء عاطفي، يعني بيحترم الناس، يرضيهم، لا يستفزهم، يحتويهم، يتلائم معهم، يتكيف معهم، يلتفون حوله. هذا يتمتع بذكاء عاطفي. وفي إنسان في عنده ذكاء مجرد، يصلح للرياضيات، علوم بحتة، رياضيات، فلك مثلا. الذي يتمتع بذكاء مجرد يصلح لفروع فيها علوم بحتة. وفي إنسان عنده ذكاء عملي، يعني بيبدع بآلة، بتفكيك آلة، بتركيب آلة، بتعديل آلة. هذا الذكاء العملي، والذكاء النظري، والذكاء العاطفي. وفي ذكاء تحصيلي، إنسان درس. يعني الدراسة ضرورية بسبب. سمعت تعليق أعجبني، أنه يعد أينشتاين أعلى علماء الأرض في الفيزياء، جاء بالنظرية النسبية التي قلبت مفاهيم الفيزياء. الآن يرى بعض العلماء أن دماغ أينشتاين يحتاج إلى دراسة، يعني يتمتع بذكاء يفوق حد الخيال. لو أينشتاين ولد من أب بالبادية، ما في مدارس، في جمل، في خيمة، وفي صحراء، ماذا يكون أينشتاين؟ يكون بدوي ذكي قليلا. بس أعطاه أبوه الغنم ليرعاها مثلا، بيعرف كم غنمة بالضبط، بيعرف كل غنمة وضعها الصحي تماما، لكن بيبقى راعي غنم فقط. أما أينشتاين اللي أعطاه التفوق دراساته أيضا. يعني أنا مضطر أن أقول لكم إن لم تضع ابنك في المدرسة بينال شهادة عليا، حقول كلمة قاسية، أنت في حقه مجرم.
أنه عطلت عليه كل منجزات العصر، بس هذا من أجل كسب رزقه فقط. أما آخرته لا بد من أن يكون جزء من تربيتك أن تربيه إيمانياً، أن تعطيه حقائق دقيقة عن الكون، عن القرآن، عن النبي العدنان، عن سيرة الصحابة الكرام، عن العلماء الكبار، أن تجعله ينتمي لأمته، أن تجعله يعتز بدينه، أن تجعله يفرق بين الإسلام والمسلمين. في عندنا مشكلة، هالمشكلة مؤلمة جداً. تلاقي معظم المثقفين ما عنده إمكان يفرق بين إسلام عظيم، منهج حكيم من عند رب العالمين، وبين مسلم مقصر يرى الإسلام من خلال المسلمين فيزهد في الإسلام. هذا خطأ كبير. مهمة الأب أن يكون وراء ابنه هذا الموقف من هذا الإنسان الذي له مظهر ديني غير صحيح، لا يمثل الدين. الدين منهج آخر. لذلك بعض العلماء قال: من دعا إلى الله، دقق، بمضمون سطحي، مضمون غير متماسك، بمضمون ساذج. في دعوة أكثرها منامات ومقامات وشطحات وقصص. الدين منهج عظيم. قال: من دعا إلى الله بمضمون سطحي غير متماسك، ليس فيه عمق، وبأسلوب غير علمي وغير تربوي، هذا المدعو بهذا المضمون وبهذا الأسلوب لا يعد مبلغاً عند الله، لأنه بأعماق الإنسان الدين شيء عظيم. يعني عفواً، هذا الدين من عند من؟ من عند خالق السماوات والأرض. يجب أن يكون هناك تناسب بين عظمة الله عز وجل وعظمة منهجه، تناسب يجب أن توضحه لابنك بين عظمة الخالق وبين عظمة دينه. فلو رأيت موقف في غيبية، موقف في شطحة، موقف في كرامة غير منطقية غير واقعية. يعني مثلا لما أنت بتقرأ كتاب قديم إنه فلان الفلاني أبو حنيفة النعمان رحمه الله تعالى صلى الفجر بوضوء العشاء 40 عام، هي قصة أنت بذهنك تثني على أبي حنيفة، تقدمه لمن تعلمه على أنه إنسان عظيم. بس النبي كان ينام، قال: أشدكم لله خشية أنام وأقوم، أصوم وأفطر، أتزوج النساء، آكل اللحم، هذه سنتي، فمن خرج عنها فليس من أمتي. فهي قصة أنه 40 سنة صلى الفجر بوضوء العشاء، غير معقولة. صار الدين شيء غير واقعي، خيالي. مين بيقدر ما ينام يومين وراء بعضهم؟ مين بيقدر؟ جربوا. النوم أساسي. وجعلنا الليل لباسا. لا تجعل المؤمن إنسان سوبرمان، لا، إنسان عادي يأكل ويشرب وينام، يحتاج إلى زوجة، إلى أولاد، إلى بيت، يعمل بالتجارة، بالصناعة، مدرس، مهندس، طبيب. اجعل الإسلام واقعي. تفوق وأنت واقعي. الأنبياء عاشوا في أبراج عاجية أخلاقية، لكن عاشوا مع الناس. كان عليه الصلاة والسلام يصغي لمحدثه صغيراً كان أو كبيراً، كان يضحك مما يضحك منه أصحابه. يعني عايش الحياة، عايش الظروف، عايش المعطيات، عايش الضغوط، عايش المغريات، عايش الصوارف، عايش العقبات. فأنا أتمنى تربي ابنك يكون واقعي، يدرس، يأخذ شهادة عليا،
بس وفق منهج الله، يتعلم دينه، يتعلم قرآنه، يتعلم سنة نبيه، ينتمي لأمته. ما تكتفي أيها الأب وأنت تربي ابنك تربية عقلانية أن تعتقد أنه ما دام معه شهادة عليا خلاص أنا علمته. لا، ما علمته، علمته حرفة راقية، علمته اختصاص يدر عليه دخلا كبيرا، لكن ما علمته الخوف من الله، ما علمته في آخرة، ما علمته في إله عظيم، ما علمته في منهج قويم، ما علمته في نبي كريم هو قدوتنا. فلذلك الذي أتمناه أنك إذا أردت أن تتوهم أنك حينما تعلم ابنك في جامعة راقية باختصاص نادر تظن من الناحية العلمية أديت واجبك. لا لا، لم ينتهي شيء. لا بد من أن تضيف إلى اختصاصه الدنيوي معرفة بالله عز وجل، معرفة بنبيه، معرفة بآل بيت نبيه، معرفة بصحابته الكرام. هؤلاء أعلام. لا، الشباب بسن المراهقة الشاب يتعلق بمثل أعلى، يا بيكون المثل الأعلى لاعب كرة أو ممثل الآن، أو بيكون صحابي كبير. فالطاقة هي والتوجه إلى مثل أعلى يجب أن تستغل هذا التوجه إلى أن تجعل أمامه مثل عليا. يعني أنا بالمناسبة يمكن درست كتاب مرات ثلاثة صور من حياة الصحابة. رجل توفي رحمه الله أوتي قلما رائعا جدا، أسلوب أدبي رائع وفي تدقيق بالتفاصيل وما في أشياء لا يقبلها العقل. فابنك لما بتقرأ عن الصحابة، صحابة شباب، صحابة كبار بالسن، صحابة صغار، أطفال، نساء، بيختار قدوة له الصحابة. يعني مسافة كبيرة جدا بين أن يكون قدوة الشاب ممثل أو لاعب كرة، وقد يكون منحرف أخلاقيا. في لاعبي الكرة معهم انحراف أخلاقي وضبطوا بحالات وعوقبوا وحوكموا، وبين أن يكون المثل الأعلى لابنك صحابي جليل شاب نشأ في طاعة الله. إذن أريد بهذه المقدمة أن أؤكد لكم لا تعفى أبداً من مسؤولية التربية العقلية إذا اكتفيت بتحصيل شهادة عليا تدر عليه دخلاً كبيراً. لا بد من أن تعلمه أمور دينه. لذلك أدبوا أولادكم على ثلاث: على حب نبيه وآل بيته وتلاوة القرآن. أيها الإخوة، مرة ثانية نحن في عنا بالمصطلحات الشرعية نحن في عنا فرض عين وفرض كفاية. فرض الكفاية إذا قام به البعض سقط عن الكل، إذا قام به البعض سقط عن الكل. من فروض الكفاية أن يكون في الأمة علماء كبار، علماء متعمقون، علماء متفرغون، علماء متبحرون، علماء يستطيعون أن يردوا على كل شبهة تطرح في الساحة العامة، يستطيعون أن يقدموا الأدلة الناصعة القوية على وجود الله ووحدانيته وكماله، وعلى أحقية هذا الوحي، وعلى أحقية هذا القرآن، وعلى عصمة النبي العدنان. هؤلاء العلماء المتبحرون المتفرغون المتعمقون وجودهم فرض كفاية، إذا قام به البعض سقط عن الكل. لكن طلب العلم فرض عين على كل مسلم. دقق، طلب العلم، وجود عالم متبحر فرض كفاية، أما طلب العلم فرض عين على كل مسلم من أي اختصاص، مع اختصاص أدبي، علمي، طب، هندسة، لا بد من أن يعرف دينه.
لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: طلب العلم واجب على كل مسلم، في فرض على كل مسلم. الآن هذا الدين مما يتألف؟ طبعا في ملايين المؤلفات الإسلامية، بالملايين، لكن لو أردت أن أجمعها في مخطط، هذا الدين يبدأ بالعقيدة، والعقيدة أخطر ما في الدين. إن صحت العقيدة صح العمل، وإن لم تصح لم يصح العمل. يعني كيف الطيار إذا أخطأ في تحديد الهدف بميلي في جهاز الطائرة، هذا الميلي في جهاز الطائرة ينعكس في الأرض كيلومتر. الميلي بتحديد الهدف بجهاز الرادار اللي في الطائرة بينقلب إلى الأرض 1 كيلومتر. وكذلك الإنسان بالعقيدة، إذا في خطأ بالعقيدة بيكون في خطأ بالسلوك 100 ضعف تقريبا. يعني يكفي أن تتوهم مفهوم الشفاعة بشكل ساذج، أن النبي يشفع لأمته يوم القيامة، ما في داعي يستقيم الوحي، ما بيستقيم. الفكرة هي الساذجة غير الصحيحة تدعوه إلى عدم الاستقامة. لذلك أي إنسان بيغش في البيع والشراء بيتعلق بها الحديث، لك شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. لك أعمل لك كم كبيرة، شيء خطأ كبير. أنا أقول لكم كلمة: لو كان ممكن أن تعتقد شيئا دون أن ينعكس هذا الاعتقاد سلوكا، اعتقد ما شئت، بس لأنني متأكد 100% ما من شيء تعتقده إلا وينعكس سلوكا على صاحبه. هلا مثلا في عالم الطلاب، لو طالب توهم أنه الأستاذ يعني قبل الامتحان بيومين بيطرق بابه بيقدم له هدية ثمينة والده غني، هذا المعلم بيعطيه الأسئلة. الفكرة هي هل تجعله يدرس أثناء العام الدراسي؟ فكرة خطيرة جدا. هي فكرة سمع من طالب أنه هذا الأستاذ بهدية ثمينة يعطيك السؤال، ما في داعي يدرس. كل يوم في وظائف وفي مطالعة وفي مراجعة وفي قراءة. قضى العام الدراسي كله في اللعب مع أصدقائه، في حضور بعض الأفلام، في الطرقات يتسكع يتابع الفتيات، ارتاح، ما عنده دراسة لأنه الأستاذ بيعطي السؤال. فقبل الامتحان بيومين طرق باب المعلم وقدم له الهدية وطلب منه الأسئلة، فتلقى صفعتين على خديه أنسته والديه. بيكون هالفكرة هي كانت سبب هلاك. أقسم لكم بالله في آلاف الأفكار تطرح في الحقل الديني ما لا أصل، وتسبب شلل، ما في داعي يستقيم. يعني إن الرجل لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا باع أو ذراع، فيسبق عليه القول فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. عالك قضي حياة كلها بالمعصية. بيجي حديث: لو لم تذنبوا لخفت عليكم ما هو أكبر، لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وأتى بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. عالك لحق حالك بكم ذنب، لحق حالك بكم ذنب. في نصوص إذا فهمت خطأ بتنشل حركتك. يكفي أن تعتقد أن الله أجبر عباده على أعمالهم. ألقاه في اليم مكتوفا وقال له: إياك أن تبتل بالماء. انتهيت. يعني أي فكرة لها منعكس سلوكي، لو لم يكن هناك منعكس سلوكي للأفكار نقول لك اعتقد ما شئت، لكن لا يمكن أن تتوهم شيئا
إلا وأن ينعكس على سلوكك سلوكا منحرفا. من هنا كان أخطر شيء بالدين العقيدة. إن صحت العقيدة صح العمل، إن صحت العقيدة صح العمل. إذا في مثلث مقسم إلى 4 أقسام، القسم العلوي هو العقيدة، إن صحت صح العمل. لذلك الآية الكريمة فاعلم، ما قال فقل، فاعلم أنه لا إله إلا الله. أكد العلماء أن العقيدة لا تقبل عند الله إلا تحقيقا لا تقليدا. لا تقبل العقيدة تقليدا ولو أنها صحيحة. لو أن الله قبل اعتقادا تقليدا لكانت كل الفرق الضالة ناجية عند الله، لأنهم سمعوا ممن يعلمهم كلاما فرددوه تقليدا. أبدا، العقيدة لا تقبل عند الله إلا تحقيقا. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فالمثلث أول قسم العقيدة. القسم الثاني العبادات، أركان الإسلام، الصلاة. يعني ممكن الإله العظيم يلي خلق السماوات والأرض يطلب منك تغسل أعضائك وتوقف وتقرأ الفاتحة وشيء من القرآن وتركع وتسجد وأنت عم تعمل حساب الصندوق تبعك؟ في فرق 8000، وين راحوا؟ ولا الضالين 8000. بتلاقي واحد كلها خواطر متعلقة بدنياه، بمشاكله، بامتحانه، بتجارته، بمستودعاته، هو بالصلاة كله. قال له أنت صليت المغرب 2 ركعتين؟ قال له أبدا 3. متأكد؟ قال له شو الدليل؟ قال له أنا عندي 3 صناديق فيهم مشاكل، حليت بكل ركعة صندوق، 3 صلى. ممكن الإله العظيم يطلب منك الصلاة هي الشكلية بتتناسب مع عظمته. يعني مدير مؤسسة يقول لك اذهب لحمص، وقف بالساحة ربع ساعة وارجع للشام، بس ما في شيء. شو الأمر هذا؟ تقبلها أنت من مدير عام؟ قبلان من الله عز وجل تكون الصلاة هكذا بهالشكل الساذج؟ لازم تعرف الصلاة اتصال. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. أنت في الصلاة تذكره، والله عز وجل إذا أقبلت عليه يذكرك. يا الله، ذكر الله لك أكبر من ذكرك له. إنك إن ذكرته أديت واجب العبودية، لكنه إذا ذكرك الله منحك الحكمة، منحك الأمن، منحك الرضا، منحك التوفيق، منحك سداد الرأي، منحك صواب القول، منحك أودع في قلب الناس محبتك. ثمار مذهلة من الصلاة. فلذلك الصلاة عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها أو تركها فقد هدم الدين. فأول شيء العقيدة، الله موجود واحد كامل. يعني بعض الأمثلة، في بأوروبا فكرة شائعة جدا ومريحة. بالمناسبة ما كل شيء صحيح مريح، قد يكون الغلط هو المريح. فكل واحد معه شذوذ متوهم بأوروبا أنه في عنده جينات شاذة، إذن هو إنسان سوي يستحق أن يكون له مكانة اجتماعية. فالآن ببعض البلاد مسموح الزواج المثلي، لذلك ممكن يكون بمنصب رفيع، وزير مثلا، سفير، معه شريك ما معه زوجة. المنطلق غير الصحيح أنه جيناته خاصة، لكن يعني إيمانا أنت بتقبل إله عظيم يخلق شذوذ، يخلق جينات خاصة تدعو صاحبها للشذوذ،
ثم يحاسبه في جهنم. يعني أنت تتوازن بها الفكرة هي؟ ما لا أصل الفكرة، ما لا أصل. لما كلينتون بآخر أيامه في رئاسته اكتشف يعني أعلن، أنا بسميها قنبلة علمية، أعلن الخارطة الجينية. أهم شيء بها الخارطة لا علاقة بين السلوك والجينات إطلاقا. هذا شيء مذهل. فأيام إنسان يعتقد أشياء مريحة بس غير صحيحة. كمثل أوضح، إذا واحد رغبان يشتري سيارة وما اشترى، وله صديق رغبان يشتري واشترى، بعدين سمعوا اثنين إشاعة هناك تخفيض للرسوم بال150، يلي اشترى بيكذب الإشاعة بدون تحقيق، إذا كذبها بيرتاح لأنه، واللي ما اشترى بيصدقها من دون تحقيق، إن صدقها بيرتاح. فأنت بحالات كثيرة بتصدق شيء مو صحيح بس بيريحك، بتكذب شيء صحيح بس بيزعجك. فالإنسان بيميل لحديث أنه شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. مريح الحديث هذا، روح افعل ما تشاء، غش الناس، كذب عليهم، ابتز أموالهم، النبي بيشفع لك. هي خطأ بالعقيدة، انقلبت سلوك منحرف. أو أنه لو لم تذنبوا لذهب الله بكم، فأتى بقوم يذنبون، معنى الذنب شيء من خصائص الإنسان. يلا اختلاط، مصافحة، يملأ عينيه من محاسن المرأة، بيأكل مال حرام، بيكذب، بيغش، لأنه هيك سمع. لأنه أخطر شيء العقيدة، بعد العبادات صلاة وصوم وحج وزكاة، بعد المعاملات الصدق والأمانة والاستقامة والوفاء بالوعد وإنجاز العهد والرحمة والإنصاف. شو قال سيدنا جعفر للنجاشي؟ قال له: أيها الملك، كنا قوما أهل جاهلية نعبد الأصنام ونأكل الميتة ونأتي الفواحش ونقطع الرحم ويأكل القوي منا الضعيف، حتى بعث الله فينا رجلا نعرف أمانته وصدقه وعفافه ونسبه، فدعانا إلى الله لنعبده ونوحده ونخلع ما كان يعبد آباؤنا من الحجارة والأوثان، وأمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار والكف عن المحارم والدماء. هذا الإسلام منهج أخلاقي. ففي عنا العبادات، في المعاملات. والحقيقة التي ألح عليها كثيرا، ما لم تصح العبادات التعاملية من صدق وأمانة وإنصاف وعفة لا تقبل ولا تصح العبادات الشعائرية. صار في عقيدة، عبادات، معاملات، آخر شيء آداب، آداب الضيافة، آداب مثلا السفر، آداب الزوج، آداب الزوجة، آداب الابن، آداب الأب. في بحث الآداب رائع جدا، بتلاقي المسلم كامل، لطيف، صادق، أمين، عفيف، متواضع، منصف، بحب الخير. والله أيها الإخوة، بس للتقريب، أحيانا بتموت غنمة في طرق السفر أحيانا وما أحد يزيلها من مكانها، بعد فترة بنشأ رائحة ل50 أو 100 متر من هذه الجيفة، الإنسان يخرج من جلده منها، والعياذ بالله. رائحة اللحم المتفسخ، رائحة الجيف لا تقابل. هذا لحم. وأحيانا تكون جائعا جدا وتأكل لحم طازج مشوي، بتقول أكلت أكلة لا أنساها مدى الحياة. هذا لحم وهذاك لحم. شوف الإنسان إذا ما عرف الله عز وجل مثل الجيفة بصير منتن، كلامه بذيء، مزحه سيء، مزحه قاسي، لئيم، أناني، بحب ذاته، شهواني، كذاب، دجال، منافق. بتلاقي
كتلة أخطاء، شيء لا يحتمل، يدعو للقرف. المؤمن إن لم تعشقه فليس مؤمنا، من تواضعه، من إنصافه، منصف، من محبته للناس، من استقامته، من صدقه، من أمانته. إن لم تعشقه فليس مؤمنا. فبالعقيدة الصحيحة والعبادات الصحيحة والمعاملات الصحيحة والآداب، هذا الإسلام شكل إنسان راقي جدا. فنحن نريد في التربية العقلية ألا تتوهم إذا ابنك صار طبيب خلاص ما انتهى شيء. والله أيها الإخوة، الإنسان إذا ما عرف الله يفعل أشياء يندى لها الجبين. بتصدق يكون في مثلا دواء للورم الخبيث يعطى في المستشفيات العامة مجانا للفقراء، يقدم للفقير ماء مقطر على أنه دواء السرطان، وهذا الدواء يؤخذ إلى عيادة خاصة ويباع ب100,000 مثلا. تصور إنسان يفعل هذا؟ ممكن، ومعه على شهادة ممكن. يعني الإنسان إذا ما عرف الله وحش أناني، يريد أن يعيش وحده، أن يجمع أموال طائلة. والله في قصص يندى لها الجبين من مثقفين تصغر. فإذا أنت ما تربيت تربية إيمانية، عقيدتك سليمة، عباداتك صحيحة، معاملاتك منضبطة، تطبق آداب الإسلام، لا تقبل عند الله عز وجل. فالذي أريده في هذا الدرس الأخير في التربية العقلية، إياك أن تظن أنه إذا ابنك علمته أخذ شهادة عليا، طبيب، مهندس، درس ببريطانيا بمانشستر، بيقول له بمانشستر شو معك شهادة؟ والله FRS، ما بيحكي بالعربي، أكريجيه بورد مثلا. ما انتهى شيء. قد يكون طبيب ومعه بورد ومو مستقيم طبعا. فبدك تصل لله عز وجل وتأدي واجبك تجاه هذا الدين العظيم. لا تكتفي أن يحصل ابنك علما كونيا يعد الآن أحد وسائل كسب الرزق الراقية، أضف إلى اختصاصه الجامعي أن يعرف الله، يكون له مرجع ديني، يكون له مسجد، له درس علم. هذه الدروس علم. شو في بالجامعة؟ في محاضر وكلام يلقى. دروس المساجد دروس علم، وعلم عميق ومتين وله أصول ومسجل الدرس ممكن تراجعه. فلذلك ما لم تلحق ابنك بمسجد تثق بخطيبه بمدرسه، عقيدة سليمة، علاقات واضحة نظيفة، لا تطمع يكون ابنك صاحب دين إذا ما له مرجع. يعني أنت بتصدق واحد ينام يستيقظ معه دكتوراه بالطب بيقول لك أنا 33 سنة متت مليون موتة لحتى أخذت الشهادة. فبده إيمان وجنة من دون درس علم. ما بده يجي العلم. بتلاقي انحرافات الناس مذهلة، ما في علم، ما بيعرف الحلال والحرام إطلاقا. على كل، نحن بحاجة ماسة إلى أن نعطي الابن العلم الديني الصحيح. إذا أنت عالم دين أيها الأب بارك الله بك، أنت علمه، لك ثقة بمسجد تعرف الدعوة فيه واضحة تماما، مؤصلة، مدللة بالأدلة الصحيحة، ما في شطح، ما في انحراف، ما في ابتزاز. تعرف مسجد فيه خطيب ممتاز، فيه مدرس ممتاز، الحقه فيه، يكون له أصدقاء مؤمنين. أما بهمك شهادته العليا، بهمك ليسانس، بهمك دكتوراه، بس ما بيتعلم. يعني بصراحة اللي معهم ثقافة عالية بيقدروا ينحرفوا انحراف مليون ضعف عن أناس لا يحملون هذه الشهادة. إذا أنت مثلا مثال زرت طبيب لا يعرف الله أبدا، كتب لك 12 تحليل، هو بحاجة لواحد، متفق مع مخبر
أول واحد بتحلله الباقي كله مكتوب أجوبة خلابية. الربح بيننا أنا وأنت. فيك تكشفه أنت كمريض؟ ما بتقدر، ما في إنسان يكشفه. طبيب قلب وضع دسام صيني حقه 35,000، انكتب بالفاتورة أمريكي حقه 65,000. بعد ما العملية انتهت والدسام صار جوات القلب وخيطوا، فيك تكشف الحقيقة أنت؟ يعني أيام اللي معه شهادة عليا بيقدر ينحرف انحراف مذهل ولا حدا بيكشفه أبدا. فما بيكفي تكون معك دكتوراه، أنت بحاجة إلى أن تعرف الله، أن تستقيم على أمره، أن تكون وقافا عند حدود الله. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.